السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. عندما تقوم بعمل فيلم وثائقي وتعرض فيه بعض الشبهات الإلحادية دون رد، فهذه مشكلة لا بد من الرد. فلنبدأ على بركة الله. أول خطأ في هذا الوثائقي إنه عرض موضوع الإلحاد وعرض بعض شبهات الملاحدة. قال الإمام اللالكائي رحمه الله: فما جنى على المسلمين جناية أعظم من مناظرة المبتدعة، أعظم من عرض شبهات المبتدعة أمام العوام، ولم يكن لهؤلاء المبتدعة قهر ولا ذل أعظم مما تركهم السلف يموتون غيظا وكمدا، لأنهم لا يجدون إلى إظهار بدعتهم سبيلا، حتى أتى المغرورون ففتحوا لهم طريقا، وظهرت دعوتهم بالمناظرة، وتركت شبهاتهم من لم يكن يعرفها من الخاصة والعامة. فأصحاب الشبهات والملاحدة يناقشون في جلسات خاصة، لأن بعض الشبهات قد تؤثر على قلوب بعض العوام، فالناس بطبيعتها تلقي آذانها لكل غريب. أصلحنا الله وإياكم. المشكلة التانية إن حضرتك لما عرضت شبهات الشباب والبنات اللي استضفتهم ما عرضتش الرد، وحقهم وحق كل مستمع أن يعرفوا الجواب، وإلا فلا تعرض التساؤلات من البداية. هنستمع الآن إن شاء الله للتساؤلات والشبهات التي أثيرت في هذه الحلقة، ثم نقوم بالرد عليها. أنا مش بفترض إن الإله مش موجود، أنت اللي بتفترض إن الإله موجود. يعني هو في الآخر الأصل في الأشياء إن إحنا ما نعرفش. أصل في كل الأشياء إن إحنا لا ندري. الأصل في الأشياء إن إحنا ما نعرفش، لا ندري. جعل الله كالأشياء. الشبهة دي مشتهرة في الإلحاد الغربي. يقول لك أنا كملحد مش مطالب بالدليل على نفي الخالق، أنت المطالب بالدليل على إثباته، لأن أنت اللي أثبته. يقول لك لو أن هناك إبريق يدور حول كوكب زحل، فأنا مش مطالب إن أنا أنفي وجود هذا الإبريق، مش مطالب أنفي وجود وحش سباجيتي طائر. طبعا شبهة في منتهى السذاجة والسماجة، لكن لابد من رد. نحن نتكلم عن الخالق وانتوا بتكلمون عن مخلوقات. احنا بنتكلم عن موجد لهذا الكون، خالق الثوابت الفيزيائية التي أتى بها الكون، موجد الحياة، خالق هرموناتك التي لو اختل هرمون واحد منها بجزء من مليارات الأجزاء لتحولت حياتك إلى جحيم في لحظة. نحن نتكلم عن موجد النبوات، موجد الفطرة، الفطرة التي تلزمنا بضرورة معرفة لماذا نحن هنا في هذا العالم، وأين نحن بعد الموت، الفطرة التي تدل على الطريق متى ظهرت أماراته. نحن نتكلم عن مسبب ما لا حصر له من الأدلة والبراهين. فالأصل في النظر للأشياء أننا نعرف وجود الله، والذي ينكر كل هذه البراهين والدلائل فهو المطالب بتقديم البديل. وبما أن الملحد لم يقدم إلا السفسطة والبدائل المضحكة، إبريق شاي، وحش سباجيتي طائر، يبقى الإيمان الديني هو الأقرب للعقل والأحكم للنظر. ما علاقة موجد الكون ضابط كل الثوابت فيه، موجد الحياة، خالق كل شيء، ما علاقته بوحش سباجيتي طائر؟ ما علاقته بإبريق الشاي؟ هل هذه المخلوقات، إبريق الشاي، وحش سباجيتي، هل هذه المخلوقات لها علاقة بالسببية؟ لها علاقة بالغائية أو ضبط الخلق أو بديع الصنع؟ هل إبريق الشاي أو وحش السباجيتي علة أي خالق أم معلول أي مخلوق؟ هل إبريق الشاي مسبب أم مجرد نتيجة؟ هذه الأمثلة الساذجة تبين أن الملاحدة لا يفرقون بين الخالق والمخلوق، العلة والمعلول، المسبب والنتيجة. فنحن نتحدث عن خالق لا مخلوق، مسبب لا نتيجة، علة لا معلول. هذه السطحية في الطرح من قبل الملاحدة تبين أنهم لا يستطيعون مجاراة المتدينين في الأدلة والقرائن والبراهين، ومدى قوة وحضور المنطق في الطرح الذي عليه عبء الدليل، burden of proof، عبء إثبات عقيدته،
ليس المؤمن بالله الذي عليه عبء الإثبات هو الذي يدفع كل هذه الأدلة البديهية المستقرة، براهين العقل والنظر. فأدلة وجود الله بديهة بمجرد وجودك في هذا الكون، بمجرد نظرك في السببية والعناية والقصد والغاية وإيجاد هذا الكون من اللا زمان واللا مكان، ودليل الحدوث، ومعجزة خلق الحياة والنبوات والفطرة، وما لا يمكن حصره من الأدلة. فبما أنها أدلة قطعية فإن عبء الدليل ينتقل إلى المنكر، منكر وجود الله. وهذا ما يفعله القاضي المنصف حين يطلب دليل نفي من المتهم عندما تكون تحت يده أدلة إثبات كثيرة. فعبء الدليل يقع عليك أنت يا من أنكرت وجود الخالق، فكل ما حولك يسلم بوجود الله سبحانه، يسلم بالخلق الإلهي المتقن، يسلم بالخلق الإلهي البديع، يسلم بأننا نعيش تكليفا إلهيا. قضية الدين لا تحتمل الركون في منتصف الطريق. ما ينفعش تقول لي أصل أنا مش عارف. الأمر جد وليس بالهزل، إنه لقول فصل وما هو بالهزل. من أين أتينا وإلى أين نحن ذاهبون؟ أخطر سؤال وجودي على الإطلاق، ما ينفعش تسكت عنه. كل متع الدنيا لا تكفي إنسان يعلم أنه ولد ليموت. أول حاجة بتيجي في دماغي مع كلمة دين دم وعنف. أول حاجة بتيجي في دماغي من كلمة دين دم وعنف. والله مصيبة لم نستطع إظهار الإلحاد على صورته الفعلية في الإعلام العربي. فتلاقي بنات وشباب بيظنوا إن الإلحاد حاجة حلوة. أكبر جريمة وأكبر معركة ارتكبت في التاريخ كانت بين الملاحدة واللا أدرية، الملاحدة والسكاك. الإلحاد بيفكك العالم، بيجعل العالم مجرد مادة، وبالتالي لا يوجد مانع إلحادي من إبادة الجنس البشري. الإلحاد ما فيهوش خير ولا شر، عالم مادي بارد محايد. ولذلك أرثر أليليف أستاذ القانون بجامعة ييل بأمريكا يقول: لا توجد طريقة لإثبات أن إحراق الأطفال بقنابل النابالم شيء سيء. الإلحاد بيفترض أن الإنسان مجرد حيوان على سلم التطور، وبما أن الحيوانات تتصارع في منظومة التطور وفق مفهوم البقاء للأصلح بحسب اعتقادهم، فطبيعي أن يحصل صراع بين الأعراق البشرية المختلفة. طبيعي أن العرق الأرقى يبيد العرق الأدنى. فلا يوجد مانع إلحادي، لا يوجد مانع مادي من إبادة الجنس البشري بأكمله. وهذا التصور الإلحادي المرعب كان مبررا لأكبر معركة في التاريخ، معركة البربروسا في الحرب العالمية الثانية، واللي بتمثل صراعا بين أعراق بشرية متنوعة بمنظور إلحادي مادي تطوري. المعركة بدأت في 22 يونيو من عام 1941. قامت ألمانيا بقيادة هتلر بشن هجوم تاريخي على الاتحاد السوفيتي بحوالي 4 مليون جندي نازي. على الجبهة المقابلة كان في حوالي 3 مليون جندي سوفيتي. المعركة تمثل أكبر اشتباك عسكري في التاريخ. هدف المعركة كان استعباد النازيين للأعراق البشرية الأدنى، استعباد السلاف البولنديين، واستعباد الغجر والروس والمعاقين باعتبارهم كائنات بشرية أدنى. هذه المعركة، معركة البربروسا، كانت بين ملاحدة ولا أدرية. السوفييت كانوا ملاحدة والألمان كانوا بين اللا أدرية والربوبية. هتلر قائد النازي كان بين الربوبية واللا أدرية. كما يقول أشهر مؤرخ للحقبة النازية ألان بولوك، يقول ألان بولوك: كان هتلر ماديا قاسيا، وكان يؤيد قوانين الانتخاب الطبيعي والبقاء للأصلح. ولذلك هتلر صنع ما يسمى بالمسيحية الوضعية، غير فيها مفاهيم التراحم بين البشر، وأسس لمفهوم البقاء للأصلح وإبادة الأعراق الأدنى. هتلر كان بين الربوبية واللا أدرية، واعتبر هتلر أن البربروسا هي معركة عرقية لإبادة الأجناس البشرية الأدنى بلا هوادة ولا شفقة ولا رحمة. وده كلام هتلر بالحرف. قرر هتلر أن هدف البربروسا هو انتصار الإيبورمنش، الإنسان الأرقى تطوريا، على الأونترمنش، العرق الأدنى من منظور التطور. والأونترمنش هم الأعراق الأدنى من وجهة نظر الملاحدة: عرق السلاف، سلاف بولندا، سلاف صربيا، اليهود، الغجر، السود، والمعاقين أيضا
كانوا بيصنفوا untermensch، أصحاب الأمراض المزمنة useless eaters، أفواه تأكل ولا تعمل، هؤلاء بيضروا التطور فلا بد من التخلص منهم. تم قتل 240 ألف من الأفواه التي تأكل ولا تعمل على يد النازي. وأي إنسان مقاسات راسه لا تتفق مع العرق البشري الأرقى تتم إبادته. وأنا عاوزكم تراجعوا مصادر هذا الكلام في وصف الفيديو. كل قادة النازي في ذلك الوقت كانوا ربوبية أو لا أدرية. هاينريك هيملر كان ربوبيا لا أدريا وهو قائد الجيش النازي. مارتن بورمان خليفة هتلر كان ملحدا. يوزيف جوبلز وزير دعاية هتلر كان لا أدريا. في الجهة المقابلة الجبهة السوفيتية جوزيف ستالين كان ملحدا. جورجي جيوكوف قائد الجيش السوفيتي أيضا كان ملحدا. كل قادة الجيش السوفيتي في ذلك الوقت كانوا ملاحدة. فأكبر معركة شهدها التاريخ معركة البربروسا كانت بين ملاحدة ولا أدرية. هذا هو الإلحاد الذي لا نسمع عنه في الإعلام. أغلب حروب القرن العشرين كانت حروبا إلحادية. أما الدين فالدين هو الذي علمنا أن الإنسان في مركز هذا العالم ولقد كرمنا بني آدم. الدين علمنا الرحمة بالإنسان من حيث هو إنسان. علمنا أن الذي يقتل الكافر المعاهد فهو على خطر مرتكب لكبيرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها توجد من مسيرة 40 عاما. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: ألا من ظلم معاهدا أو انتقصه أو كلفه فوق طاقته أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس فأنا حجيجه يوم القيامة. الدين يحرم علينا إجبار الناس على اعتناقه. ولم يكن الجهاد في الإسلام إلا لرفع الظلم أو جهادا ضد من يمنع وصول رسالة الإسلام للناس، لأن من حق الناس أن تصلهم رسالة الحق، ومتى وصلتهم فليعتنقوا ما أرادوا. لا إكراه في الدين. الدين لم يجبر أحدا على اعتناقه. الذي أجبر الناس على اعتناقه هو الإلحاد. الملاحدة أسسوا في القرن الماضي في أوروبا ما يعرف برابطة الملاحدة العسكرية. هذه الرابطة كانت تمارس القتل والعنف ضد غير الملحدين. كان لها حوالي 96 ألف مكتب بقدوم عام 1940. كانت هذه الرابطة قد قتلت مئات الأساقفة وعشرات الآلاف من رجال الدين وآلاف من المتدينين لمجرد أنهم أصحاب ديانات. الخطأ الثالث في هذا الوثائقي انك بتعرض صورة شاب كان ملتزم وألحد، بنت كانت منتقبة وألحدت، ولا تعرض الشاهد من هذه الفتنة. الشاهد هو أن الكفر والضلال ليسوا بعيدين عن أحد. الاختبار والتكليف سيبقى إلى آخر يوم في حياتك وحياتي وحياة كل إنسان. ابن نوح عليه السلام تربى في بيت النبوة وكفر. الانتكاس يحصل لأي أحد. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. هذا الوثائقي بيعرض الشر والبلاء والفتن التي تعرض لها بعض الشباب والبنات، وكيف أن هذا الشر كان مصدرا لإلحادهم. ده تقريبا محور الحلقة، لكن نحن لم نستمع لتفنيد واحد لهذا الموضوع. لماذا شاء الله أن يكون هناك فتن وشر وبلاءات؟ الناس الفقراء اللي مش لاقيين ياكلوا، في الناس اللي في السجون عشان ما عملوش حاجة. ده تقريبا أكبر أسباب الإلحاد عبر التاريخ. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه، خسر الدنيا والآخرة. ذلك هو الخسران المبين. الشر لأننا مكلفون، الفتنة لأننا في عالم اختباري. قال الله عز وجل: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. الخير والشر لأنك مكلف، لأن هذه غاية وجودك. قال الله عز وجل: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وجود الشر في هذا العالم هو أكبر الأدلة على صحة القضية الدينية وعلى خطأ الإلحاد. لو كنا أبناء العالم المادي لما استوعبنا خيرا ولا شرا، لأننا طبقا للإلحاد نسير في حتميات صارمة وتجري علينا قوانين الطبيعة
وفي هذا الإطار لا نستوعب ماهية الشر. يعترف دوكنز بذلك قائلا: الكون بالفعل بلا خير ولا شر، فاستيعاب الشر يعني أننا لسنا أبناء هذا العالم، نستمد استيعابنا للشر من مقدمة أخرى غير المقدمة المادية. لو كان العالم كله عديم المعنى لما كان قد تبين لنا إطلاقا أنه عديم المعنى، لأننا جزء من هذا العالم. فوجود الشر واستيعابك أيها الإنسان لوجود الشر هو أكبر الأدلة أنك مكلف. أما عدم فهمنا لبعض البلاءات فهذا أمر طبيعي. يقول ديكارت: من البديهي أن تظل هناك أشياء غير مفهومة، وطالما أنت مكلف لابد أن يكون هناك فتن وبلاءات واختبار. والله عز وجل بين الحكمة. وقصة الخضر مع موسى عليه السلام قصة مفعمة ببيان بعض الأمور التي تبدو بلاء لكنها في الواقع تكتنف على حكمة عظيمة. لكن قد يقول ملحد: لماذا قدر الله الشر؟ أولا الله يخلق ما يشاء ويختار، وربك يخلق ما يشاء ويختار. ثانيا عقليا كده مستحيل تبقى عندك إرادة حرة اللي هي أصل التكليف الإلهي من غير ما يكون في خير وشر. انت حر تفعل ما تشاء، خير أو شر، إيمان أو كفر. يستحيل تكون عندك إرادة حرة وانت في نفس الوقت مجبر على فعل الخير. كيف تجتمع الحرية مع الجبر على فعل الخير فقط؟ فالخير والشر يظهران معدن الإنسان، يظهران أفضل ما في الإنسان الصالح وأسوأ ما في الإنسان الفاسد. ومن تدبر حكمة هذه الأمور سلم لله بقضائه وقدره. ومن علم أن الدنيا مجرد مرحلة قصيرة يتبعها جنة أو نار فإنه من البديهي أن يستوعب حكمة الخير والشر. ولذلك الشهيد يتمنى أن يعود إلى الدنيا حتى يتذوق الموت 10 مرات بعد أن وجد أن هذه الخطوات القليلة من الألم هي مفتاح نعيم ورضا لا ينفد. من تدبر قضية الخير والشر سيصل ليقين. من تدبر قضية الخير والشر سيجزم بصحة التكليف الإلهي في هذا العالم، صحة مفهوم الرسالات. فالشر دليل على أنك مكلف وأن الإلحاد خطأ. إن وجود عالم آخر ليس ممكن بل واجب، لأن هناك شر وخير، ولأن هناك معطيات أخلاقية داخلك، ولأنك تشعر أن لوجودك غاية. فصراع الخير والشر هو أظهر مثال على التكليف الإلهي في هذا العالم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. فأنت في كل أفعالك خاضع للقيم الأخلاقية، ولست خاضعا لتركيب الذرات داخل جسدك، لست خاضعا للمادة التي تشكل جسدك. وهذا يبين الفرق بين عالم الإنسان وعالم الذرة، عالم الإنسان وعالم المادة. فالإنسان ليس مفصلا على طراز المادة. ثم معلومة عقلية بسيطة: لو لم يكن هناك شر لما كان هناك حضارة ولا مصانع ولا علم ولا بحث ولا مدن. فأنت لن تبحث عن اختراع أو حل مشكلة أو مقاومة مرض، لأنه أصلا لا توجد مشاكل. فلو لم يكن هناك شر لما كانت هناك دنيا. فعليك بتدبر بعض الحكمة حتى تعلم أنك مكلف. صراحة الضخ الإعلامي الرهيب الذي نحياه هذه الأيام ولد حالة مزاجية سيئة لدى الشباب. فالضخ الإعلامي يحضر مصائب ملايين البشر أمامك في لحظات، وفي الواقع لا يوجد إنسان مبتلى بكل هذه المصائب. فكل إنسان مبتلى بقدر محدود من البلاءات، وامتن الله عليه بجبال من النعم. لكن للأسف الضخ الإعلامي بيصور شق واحد، فبنقع فيما يعرف بمغالطة درجات الحرارة. هذه المغالطة بتقول إن الحرارة مثلا في مصر 40 درجة، وفي سوريا 30، وفي العراق 50. مفيش إنسان بيتحمل درجة حرارة 120 درجة. لكن في الواقع درجات الحرارة دي موزعة. مشكلة الضخ الإعلامي إنه بيجمع في رأسك في لحظات بلاءات من كل ناحية ومصائب من كل اتجاه، فبتقع في حالة من الاكتئاب دون أن تلتفت ودون أن يحضر أيضا هذا الإعلام منن الله سبحانه وألطافه ومنحه. حالة الاكتئاب العامة التي تحياها مجتمعاتنا مصدرها مغالطة درجات الحرارة. لازم ندرك ألطاف الله بعباده. لازم ندرك أن الضخ الإعلامي لا يعرض إلا شقا واحدا، ويعرضه بكثافة شديدة ويجمعه من كل اتجاه في رأسك. وهذا
هذا ما يوقع في الاكتئاب. نسأل الله أن يرفع البلاء عن الناس. بس أنا عارفة أن أنا مش عايزة أحس، يعني مش عايزة أكون في علاقة بس عشان أنا خايفة بس. الخوف من الله سبحانه هو بداية حب الله، كما أن الخوف من الوالدين هو بداية حبهما. ثم إن العلاقة مع الله علاقة قرب، علاقة حب ورضا وإيمان وفرح ويقين وتسليم بالقضاء والقدر، علاقة دعاء ورجاء لرحمته، علاقة خوف من عقابه وتدبر آلائه. فمن قال أن العلاقة مع الله فقط علاقة خوف، من قال ذلك؟ قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. كم مرة نبكي فرحا برحمة الله، كم مرة نبكي من عظيم لطفه، كم مرة يجيب سبحانه دعاء المضطر، كم مرة نرى عظيم حكمته وخفي تدبيره، كم مرة نرى نعمه داخلنا، نرى إتقان خلقه، نرى إبهار نداء الفطرة حتى داخل الطفل الصغير، نرى نعمة النبوات التي عرفنا من خلالها لماذا نحن هنا في هذا العالم، نرى دراما الخير والشر التي تؤكد دوما أن لهذا الإنسان أصل آخر، وأنه يحارب في هذه الحياة من أجل المثالية، يعيش حربا دائمة بين الضمير والمصلحة، بين الحق والمنفعة. نرى كل هذا فنرضى بالله ربا. اللهم نسألك حبك وحب من يحبك. أريد أن أوصيكم وأوصي كل ملحد وأوصي كل متشكك وكل صاحب شبهات، أوصيه بكتابي العودة إلى الإيمان، الكتاب القريب من قلبي. هذا الكتاب يعرض أدلة الإيمان وضرورة الإيمان عقلا وفطرة ونظرا وعلما وفلسفة، ويعرض أيضا مشكلة الإلحاد، مشكلته مع النفس ومع ظاهرة الإنسان، هذه الظاهرة التي لا يستطيع الإلحاد أن يحللها. الكتاب متاح لأول مرة على النت، الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. انشروا هذا الكتاب بين أصحاب الشبهات. لماذا لا يقوم الإعلام العربي بعمل سلسلة فيديوهات عالية الجودة والإخراج والإتقان في بيان أدلة صحة الإسلام، في تعزيز يقين الشباب والرد على الشبهات الإلحادية، الرد على الأفكار الإلحادية دون تصريح بأسلوب حكيم؟ لماذا لا تقومون بعمل فيديوهات عالية الجودة لنقد الإلحاد بلغات العالم المختلفة؟ أليس هذا واجب الوقت؟ وفقنا الله وإياكم جميعا للخير والحق. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وإيصال رسالة الحلقة للمهتمين بهذا الملف. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، والسلام عليكم.